ضرورة استكمال خطط تحقيق استدامة معدلات النمو الاقتصادي من خلال التركيز على القطاعات الاقتصادية الواعدة التي تمثل قيمة مضافة مثل الصناعات التحويلية والأنشطة التجارية والسياحية، مع ضرورة مواصلة الاهتمام ببرامج الحماية الاجتماعية في إطار حرص الدولة على مساعدة الفئات الأكثر احتياجا وتحسين أحوالهم المعيشية. نعم، ثوابت شدد عليها الرئيس عبد الفتاح السيسي خلال اجتماعه مع المجموعة الوزارية الاقتصادية بحضور الدكتور مصطفى مدبولي رئيس الوزراء وطارق عامر محافظ البنك المركزي، وزراء الاستثمار والتموين والتخطيط والمالية والتجارة وقطاع الأعمال العام. الاجتماع تناول استعراض تطورات الموقف الاقتصادي الراهن والرؤية المستقبلية من خلال التحليل المعمق لمؤشرات الاقتصاد الكلي بمصر، ومن بينها وصول معدل النمو الاقتصادي إلى 5.13% خلال العام المالي السابق، وانخفاض معدل البطالة إلى 9.19%، وارتفاع صافي احتياطي النقد الأجنبي إلى 44 مليارا و14 مليار دولار، فضلا عن إلقاء الضوء على استراتيجية الحكومة المقترحة لخفض الدين العام. وقد أظهرت الإحصاءات المعروضة خلال الاجتماع استمرار تحسن أداء الاقتصاد المصري، حيث وجه الرئيس السيسي بمواصلة تنفيذ برنامج الإصلاح الاقتصادي والاجتماعي الشامل عن طريق انتهاج إصلاحات مؤسسية وتشريعية متكاملة إلى جانب الإصلاح المالي والنقدي، الأمر الذي من شأنه أن يؤدي إلى القضاء على المشكلات الهيكلية التي يعاني منها الاقتصاد من خلال رفع معدلات النمو وخفض البطالة والدين العام. كما شدد سيادته على مواصلة التنسيق الفعال وتطوير آليات العمل المطروحة في المنظومة الاقتصادية لتحقيق النتائج المرجوة، أخذا في الاعتبار بالتطورات المحتملة على الصعيدين الإقليمي والدولي. الرئيس السيسي وجه أيضا بتكثيف إجراءات جذب الاستثمارات الأجنبية واحتواء التضخم وتحسن كفاءة منظومة الدعم وتحديد أولويات إنفاق موارد الدولة في إطار تنفيذ برنامج الإصلاح الاقتصادي، فضلا عن الحاجة إلى الانتهاء من إصلاح منظومتي الجمارك والضرائب والارتقاء بمستوى أدائهما وتبسيط وتيسير التعامل مع الممولين.